واش la famille بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو ثالث تقريبا. دابا كنت جاي في الطريق، تيبان لي واحد البلاصة اللي فيها واحد الكهف، ماشي واحد ولكن جوج تقريبا، ثلاثة تقريبا. كما كتشوفوا الاول ها هو، الثاني، واحد اخر كاين لتحت. دخلنا هاد البلاصة اللي هنايا، ولكن ما غاديش ندخل ليه، غيكون نديرو ليه فيديو بوحدو. غنجيو ليه ثاني مرة اخرى ونديرو ليه فيديو، ندخلو ليه حتى لداخل، حتى نشوفو اش فيه حتى لداخل. تيبان لي هو من جنب حيت فيه شي لعيبات لتحت. المهم اللي بغى راه نحط ليه ال lien تاع localisation، نحطو لهم في الوصف تاع هاد الفيديو هذا، واللي بغى يجي ليه يشوفو كي جاير ويدخل ليه. ولكن ردوا بال حتى واحد ما يدخل ليه بوحدو، حيت كما كنهضروا حتى واحد ما خصو يغامر براسو بوحدو لشي بلاصة ما عارفهاش. يعني خص تكون مع شي واحد وتعلم شي واحد باش انه راه تدخل ليه ترد البال. يعني بلاصة ما عارفهاش خص ترد فيها البال. المهم فيها شي لعيبات هما، المهم شي بان محيلة قديم في هاد الجبل هذا. المهم دابا غنكملو الطريق ديالنا لإمليل. المهم تسناو الفيديو ديال هنايا ديال هاد الكهف هذا، راه ضروري غنمشي ليه نوريكم الدخلة ديالو كي دايرة. الدخلة ديالو يعني الفيديو الاخر غندخل ليه تقريبا، نشوفو الداخل ديالو كي داير، ندخلو لهم ثلاثة. دابا نوريكم البلاصة، الباب الثاني. دابا نوريكم الباب الثاني، لا الكهف الثاني ها هو. كيبان لي هذا محدود ما كبيرش بزاف. وكاين واحد اخر، كاين الطريق من هنايا. المهم تسناو الفيديو تقريبا الرابع ولا الخامس يقدر هو اللي غيكون فيه الفيديو ديال هذا الكهف هذا. غنكون صورته، يعني غندخل ليه حتى هو نشوفو كي جاير من الداخل. وبقاو معايا في الفيديو باش نكملو نوريكم الباب الثالث، ومن بعد غنكمل الطريق لإمليل باش تشوفوا شو واش فيها ما يتشاف ولا كيما تيقولوا الناس. ها هي البلاصة الثانية. المهم هادشي صايبو فيها واقيلا شي حاجة ولا كانوا تيخرجوا منها شي حاجة اللي ما بقاوش خدامين فيها. ودابا غنكملو الرحلة ديالنا لإمليل. وصلنا إمليل، دزنا على الطريق هادي، دخلنا إمليل، جاي شادينا الطريق هادي باش نطلعوا للجهة أرمد أو شماروش، المهم نشوفوا زهرنا مع البراجات تاع السياحة. المهم جايين براجات الفوق، يعني إلا ما عندكش guide ولا شي حاجة ما غاديش تطلع. يعني غنشوفوا معاهم اللي بيخليونا نطلعوا شماروش، نشوفوا شماروش، من بعد غنرجعو تاني إمليل هنا، نصورو حتى هي، نصورو فيها فيديوهات، ومن بعد نتغداو، وفي العشية نرجعو في حالنا. المهم دابا طلع في الموتور مع الطريق هاجي، طلع مع الفوق هنايا جهة أرمد وشماروش. نخليكم مع الفيديو باش تشوفوا. المهم دابا وصلنا آخر نقطة اللي ممكن توصل لها بالموتور ولا الطوموبيل ولا ال transport. الموتور جاك هنا هاد. parc ديال الاطلس يبقى. من بعد تمشي على رجليك باش تطلع. المهم تيبان ليا بحال الا ما كاينش barrage تاع على حساب نطلع على شماروش. غنحاول نطلع ونصور لكم ال parc، ها هو. خليكم دابا مع فيديو، نبقاو طالعين مع الطريق تاع شماروش. كما كتشوفوا دابا راه دزت واقيلا من ال barrage الاول، ما لقيت حتى واحد فيهم، ما لقيت لا مخزن لا والو. يعني ال barrage الاول دزت، باقي ديال barrage واحد اللي ال poste ديالهم كاين على طريق شماروش. نشوفو حتى هو، نشوفو زهرنا. المهم دابا الطريق طلع مع الواد بحال هكا، توصل هاد القنطرة، تطلع من لهيه بلاصة فين حط تما الموطور. وال barrage تاع ال barrage الاول شي سولوك على la carte واللعيبات راه كاينه هنا، والدوار تاع هذا هو. دابا طالعين مع الواد. المهم دابا طالعين، راه وصلنا لواحد البلاصة حتى هي اخرى، كاين عطا الله فين تستراح. وبدات تتبان ليا ال poste تاع ال gendarmes، يعني ال barrage الثاني تيبان ليا. الا بان لكم راه هو صافي واحد الراية تاع المغرب. وما عرفتش يعني طلبوا زهركم واش يخليونا ندوزو ولا لا، فالله ندوزو. المهم ديك la carte ضروري غتعطيها لهم، سواء غتكون دايز سواء ما غتكون دايز. يعني غنعطيهم la carte وديك الساعة نشوفو كيفاش كي غتكون. ودابا مع الناس اللي طالعين مثلا ما فيهمش اللي يطلع، كاينين البغال حاشاكم، شي طلعوا لكم ال matériel ديالك كلشي بأثمنة، يعني حتى هو معاهم. المهم دابا من بعد ما تفكينا من barrage، ها هو زعما ال barrage، ولكن لقينا guide تما وقال لنا ضروري خصك guide تمشي معاه. هو اصلا دايز دايز ودوزنا معاه و pointa لنا les cartes ديالنا باش ندوزو. يعني غنمشيو شمارش. المهم دابا راه طالعين، لقيت انا هو اللي لقيت راه هو عشان خليته. دابا انا هو اللي لقيت، دابا جرهم باش ليهم في الطريق. المهم دابا راه طالعين ما قريبين، بقى لنا والو شماروش تقريبا. بعد ما وصلنا دابا شماروش، دابا فلتنا منا، كنا لقيت اللي معنا حتى واحد الريف خلانا النمرة باش نيت نشوفو على plan نتاع فيديو الاخر اللي قلت لكم على حساب توبقال. غنطلعوا لتوبقال، لا نهضروا معاه نشوفوا شي plan باش يدوزنا المرة الثانية على حساب ال barrage في الفيديو الاخر. فيها خير مزيانه، ماشي مشكل. دابا وصلنا شماروش، ها هو. هذا هو شماروش. نشوفو ندخلو لجهتو تما الا خلاونا نصورو التخبيه، نشوفو كي جا من الداخل. يعني اول مرة، حتى المرة فاش كنت هنايا، فاش دزت من هنايا ما صورتش، يعني دزنا direct شماروش. وواحد الحاجة فاش توصل هنايا، كتولي مغموق وما عرفتش بحال الا شحال داك شي حاجة. المهم عندنا ماشي مشكل داكشي. معنا واحد السيد تا هو قال لك جاي يتصور معايا، جاي من تطوان، طلع هنايا باش يزور هاد البلاصة اللي سميتها شمهاروش، داك الضريح، و تا هو معايا. شوف هاد السيد. ال plan كيجير. المهم السيد هو فين جالس. المهم هذا هو plan تاع شمهاروش. دابا نطلعو نشوفو الا يخليونا نصورو لداخل، وهذاك ما يخليونا طبعا بحالنا، يعني من حقو بلاصة ديالو. اسمح لي غندخل معاك في شي حوايج اللي يقدروا يكونوا ديالك، اللي بغيتي تجاوبني جاوبني، بغيتي ما تجاوبنيش ما تجاوبنيش. شكون هادو بالضبط اللي تيعيطوا لك؟ واش الكحل، واش البويض، واش شكون اللي تيعيط لك؟ انت ما عرفتيش. والنداء اللي تيجيك كيفاش كيجيك في المنام؟ راجل تيجي عندك يقول لك انت هاد الوقيته خصك في بلاصة الفلانية، هذا الراجل شنو لابس؟ الابيض، الاحمر، الصفر، الكحل، الشيبي. ما عرفت، ما عقلتش على شكون عندهم الشيبي. كما تشوفوا كمال. المهم كي تشوفوا هاد السيد اللي معنا اللي صور لكم دابا راه زيد لقطة تاعي الزيارة ما فهمتهاش. انا نشرح لك الفيلم كي داير، علاش ما نديرش كنصوروا على الفيلم الدار. المهم العميم دابا انت حدك هنا ياك، خلينا لك الراحة، حنا راه نبداو ندورو. تشوفنا وحنا عارفين هي هذيك، ما تشوفناش. مرحبا مرحبا، الله يديك على خير، الله يجيبك على خير ان شاء الله. مرحبا العميم، مرحبا، الله يسر الامور. المهم دابا راه طالعين من فوق البلاصة اللي فين الضريح. تيبان لي البلاصة هادي هي اللي تيديروا فيها ديك الاضحية. البلاصة اللي تيديروا الاضحية. شي لاعب فيه هنا الشمع باقي كاين هنا، السكر حتى هو. فيها توصل هنا تجدك خاطر واخا ما يجير والو، كتجير والو. والله العظيم بلاصة راه تخلع، بلاصة باش يهبط منها الدم 100%، شيبطوا منها الدم. دير ليها الطريق فين تيمشي الله يعلم. كيفاش plan داك السيد بغينا تصور فيك؟ تنشمو عطينا نشرح لك واحد الهضرة طويلة في هادشي. مشيت سمعت الدراية هاد الخضراء هادشي اش تعني؟ اش غنقول لك، بحال كتقول الرمز ديال هاد السيد هذا هو هذاك اللي فوق هاد الخضراء هادشي ياك، الطل الابيض. على ما اعتقد. شوف ما عنديش l'information exacte، ولكن راه غالبا هو داك الشيء، حيت كل سيد عنده علام، كل طبقه، كل فئة عندهم علامات ديالهم، فهمتيني؟ علاش انا سولتو قلت ليه اللي كيوقف عليك شنو كيكون لابس؟ دابا ال plan ما فيه. دابا انت كاين داك السيد اللي كيزورو هو اللي كاين تحت من الصخرة وبيضاء، ياك كيديروا المشاكل تما وتيرجعوا هنايا كيحيدوا الدم. المهم كدير الذنوب ليه وكتجي كتحيدهم في هاد الجويمه. الشجرة تيجيروا الذنوب وتيجيو حتى الجامع باش يحيدوا. المهم كيديروا l'équilibre شوية شوية، فهمتي؟ ربي شوية ربي شوية العبدو. والله الا بزاف. المهم دابا وصلنا لواحد البلاصة اللي غنعوموا فيها واقيلا الا كان الماء سخون. المهم غنعوموا مع الدري حتى هو راه جاي في الزرع. ما يمكنش. نشوفوا ليها شي plan. وغنعاود لكم واحد القصه، ماشي قصة ولكن حقيقه. تيقول لنا داك الراجل اللي جينا معاه، اللي وريتكم فيديو وصورت لكم، هو الدري، ما عرفتش غتسمعوا هادشي ولا لا. غنوريكم واحد شي لعيبات قالوها ليا، ولكن انا تصدمت فاش قالوها ليا ومشيت صورت لكم الداخل تاع الضريح كما شفتوا في الفيديو. تصدمت بزاف. راه عرفتي فاش وقفت نشوف تما الداخل، رجليا تحشو، ما قدرتش كاع نصور. المهم دابا نعوم ونعاود لكم ال plan ما فيه. السلام عليكم. كنظن بانه زربت عليكم في هذه اللقطة هذه، يعني كنت في إمليل، صورت في إمليل ودابا وصلت هنايا. دابا شاد الطريق للدار، وما صورش حيت ال GoPro طفات ليا وشارجيتها بالموتور تشارجات، داكشي علاش دابا تنصور. وهكا غتكون الجولة ديال إمليل سالات هنا. ما عليكم الا subscribe، like، commentaire الا بغيتو، زعما الا بغيتو، ما بغيتوش راه بلاش، ما باش نبزز على شي واحد. وكما شفتوا يعني دخلنا شماروش وزعمنا ان نصوروا تما، كانوا الناس لداخل وكل واحد شي تيقول تما شي حنا. غير وصلنا لديك البلاصة، شي تيبوس لديك الحجرة اللي تما، شي تيهضر، شي تيتركل. المهم صورت ديك اللقطة بشوية وخفت انا يشوفني شي واحد واخا ممنوعة، فقدرنا اننا نصور. وداك السيد اللي كان معنا حتى هو، داك الراجل الكبير حتى هو راه ما عرفتش كان داخل تما، حيت هو كان اصلا طالع معنا فاش جينا ال guide وطالع. فاش وصلنا تما هو يدخل، فاش دخلت نصور لقيتو حتى هو جالس يعني حدا ديك الصخرة، كما تيقولوا الضريح تاع شماروش. ف بقينا ماشيين، تيقول لنا بانه راه معيط ليه باش يجي تما، يعني بزز منه يطلع لشماروش. تيقول بانه عيطوا ليه، شكون اللي عيط ليه الله اعلم. يعني غيطلع بزز منه، غيمشي لشماروش، غيدخل غيدوز الليلة، يعني غيبات تما في ديك البلاصة، ممكن نهار، ممكن يومين، ممكن 3 ايام، على حساب داكشي اللي مطلوب منه يجي.